والغزالات ديالي مشيت عند الشاب بلال. انا غنعاودها لكم هاد story، باغا نديرو متردده، حقاش غتقولوا اكرام انت عيقتي زدتي فيه. انا والله ما زدت فيه. المهم قال لك تتشدي الفلوس غير هكاك ما تتعاونيش. شحال وانا تنقول لك اجي تخدمي معانا المهم ما علينا، مشيت عاونت داكشي اللي تنعرف، ماشي ال domaine ديالي هذاك. قال لك خاصك تبقاي تجي تخدمي واخا غير نص نهار. قلت لي انا ما تنفهمش. قال لك داكشي اللي كديري كافي. داكشي اللي كندير انا هو غير les Rechnung، دوك الفاتورات وداك التخربيق تنديرهم في براوات ديالهم، كنسدهم، كنديهم لل poste، كن contrôler الا كان شي تليفون تندوز الخط اينا بيرو بغاو. هادشي مني كانوا واحلين وما عندهمش السكرتيرات، دابا عندهم جوج سكرتيرات. ماشي هذا هو الموضوع، الموضوع هو السكرتيره اللي عنده تاني ما عرفتش مالها معايا، تتخنزر فيا السيده، ما درت ليها والو قسما بالله. غتقولوا يا اكرام زدتي فيه، والله ما زدت فيها البنات، والله ما عرفت مالهم معايا. منين جيت نقول ليه مال هادي، قال لي انت اي وحده جات.